بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، هلال رشد وخير. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، هلال رشد وخير. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، هلال رشد وخير. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله، هلال رشد وخير. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك